دايره وسع دايره الصفر وسع دايره الصفر يا استاذ يا استاذ يا استاذ يا استاذ يا استاذ يا استاذ ما جايبين ناس دي منين؟ على مالك يا ما جايبين ناس دي منين؟ على مالك يا كابتن؟ تعالى يا تامر شغل ورك روح ورا يا تامر. ايش ما هو لو هيك يا على مهلك.